صباح الخير عليكم الاخوان، مرحبا بكم في vlog جديد ان شاء الله. اليوم الخميس غنمشيو نتسوقوا الخميس دامزري، السوق ديال الخميس دامزري اللي معروف في هذه المنطقة. ما عرفتش، قالوا لي يقدر يكون ما عامرش هذا النهار بحكم هذا الخميس اللي من مور العيد. حنا غنمشيو نكتشفوا ون partager معكم الاجواء ديال السوق، وبقاو معايا ما تمشيو فين. أدوار الشمة دور ديال بوهزة هنا ديال البار. دابا ديال الدكار كتباع واجدة ناضيه بالناموس ديالها. بشحال دابا تتحسب لي الحبة ولا لا؟ شحال دايرة اخويا؟ شحال دايرة معلم؟ 16 ريال. قولي عصا ولا لتشي؟ لا، الليمون الليمون. عمر خلونا في مرحبا، جينا عند دابا هو اللي خاصو يتهلا فينا. مزيانه الله ينورك. مرحبا. نشوفوا واش كاين شي غلا ولا كاين شي رخا. الخير موجود والثمن ما عرفناش شنو كاين. السلام عليكم، بخير، اشني؟ شحال مطيشه خير العربي؟ شحال مطيشه؟ شحال؟ 80 ريال مطيشه. ويا ودي الرياض ديالنا. الطوموبيل ديال عبدو الزروالي، ها انتم، مرضي الوالدين، داير في الزجاجة داير الوالد، ها انتم، اللهم بارك. الوالد فينا هو اخي عبدو؟ كان الله في عونكم اخوتي، تمار عندهم ساكن في السوق، وبخصوص ملي تكون الحرارة مازال شوية دابا الجو مبرد، لكن الا كانت الحرارة اللهم بارك صعيبة القضية عندهم، الله يكون في عوانهم. شنو جيت ملي تنجي الجباله، اول مشكل كنلقى واللي كنعاني معاه هو النعاس صراحة. علاش؟ انا موالف بالمخاد تيكونوا حاضرين شي شوية، هنا كنلقى شوية المخاد منفوخين. داكشي علاش اول حاجة غنفكر نديرها هي غناخذ واحد جوج مخدات. كنت شحال هادي كتجي معايا مخده من الرباط، دابا غادي ناخذ جوج وغنخليهم في الدار، فوقتاش ما جيت غنلقاهم. دابا خديت هادو médical بحال هادو، ناخذوهم ونرتاحوا شي شوية. محسن، ها هو محسن غايبين معايا في ال vlog. ومرحبا بالسي محسن، نهار كبير هذا. كي داير اخي محسن؟ لاباس عليك؟ بخير، ياك ما كنتيش زاهر؟ هات يلا سولتو عليك. ها هو احمد تا هو، زيد انت تبانو، زيد راك الشهرة. لاباس عليك؟ بخير، كي داير احمد؟ هذا السي احمد. كي داير اخي محسن؟ بخير، لاباس عليك؟ صحة لاباس؟ عمر هنايا بان لي. لا. ريح العين. ها هو احمد اختصاصي في القتيل ديال العقرب، هو هذا الدواء السي الدواء ديال العقرب اللي تيعيطوا عليه راه هو هذا شخصيا. ودابا اليوم الخميس راه ما يمكنش اليوم السوق، نهار السوق جباله ما يمكنش تجي وما تديش معاك الحوت. واليوم حتى من القطوط كيتسناو الحوت، ضروري ما تاكل الحوت نهار السوق. دابا تقدينا الحوت، ضروري جباله من كتجي خاصك ولا بد النهار ديال السوق تاخذ الحوت، وإلا ما خديتيش الحوت اخي احمد وكنتي برا ضروري. يجروا عليك العيال يسولوا عليك وعم العربي لما بديش الحوت نهار تطلع شي حاجة ماشي هي هذيك. دابا انا تلاحظ واحد الملاحظة اخي محسن، شي واحد مثلا ما تسوقش وشاف شي واحد جارو غادي السوق، شنو كيقول ليه؟ الحوت على ابسط. ما ديناش الحوت ما نتقدرش. والقطوط تيتسناو الحوت. دابا ما يتلقاونا في عيجنا. خديتي الحوت اخي العربي؟ دخل الحوت. دابا عرفتي باش غادي نختموها؟ غنختموها نمشيو نجيبوه، راكم عارفين التواشة ديال السوق، شوية ديال الكاوكاو، حليوات للدراري، الزيارة للعائلة والاصدقاء، ضروري خاص تصيفط الزيارة ديال السوق، نمشيو نتقداوها وبها غادي نختموا الفيديو. ما صورتش السوق بزاف، عرفتي علاش؟ كتجيني ديك الجو، ما عنديش ديك الجو زعما تبقى تصور الناس هكاك، فهمتي، ويبانوا. كاين اللي يتقبل، كاين اللي ما يتقبلهاش، واحتراما للناس راه ما خصكش تصور ضروري. خلاص حمد راه ديالنا واللي ديالنا راه كنبانوا حنايا، كنحاول نشد لكم غير الاجواء ديال السوق كيفاش دايرين. وان شاء الله العشية غنهبطوا نشوفوا واحد ال tournoi نتفرجوا في بوجمعه، واحمد ان شاء الله مشاركين مع واحد الفرقة، وبها ان شاء الله غنختم لكم. حقا وغنتلاقى مع المعلق ديالنا الكبير، راه جاي على ودك باش نشوف التعليق ديالك مباشرة ونصور معك اخي علي ان شاء الله. المهم تسناو ال vlog ديال العشية غيكون زوين ان شاء الله يا رب. لا واحدة واحدة ماشي ربعه صغيرة. ها هو ما شافنيش، ها هو غادي يشوفني، ها هو غندوز من حدا وما يدي ما غيجيب. ها هو داز من حدايا وما دام. اهلا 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 اهلا. كي داير اخي؟ لاباس عليك؟ صحتك لاباس؟ ومرحبا كلشي وألف بخير؟ مرحبا. الله يكبر بك اخي سي عبدو. عمر معنا. أجي. خمس امزري. ها انا جيت حتى عندكم اخي. او لا تصدق، كي كي داير اخي عبدو؟ بخير لاباس امورك عليك؟ صحتك مزيانه؟ لاباس؟ كلشي ماشي بخير معايا الحمد العزيز ديالي. لله. انت متابعين، كنحييكم. ها هو السي عبدو، شديتو ليكم من الخميس دمزري. السي عمر. الله يحفظك اخويا عبدو. لينا هو كيشرف بالبلاد. الله يحفظك اخويا عبدو. كيعرف بالمنطقه. الله يكبر بك. وتحية لجميع المتابعين ديال السي عمر، وتحية لجميع المتابعين ديال عبدو الزروالي. الزروالي. مرحبا والف مرحبا بكم في القناة ديال السي عمر العالمي. الله يحفظك اخي، الله يحفظك اخي الله، وتحية عبدو. للناس ديال الرباط en général. نتشوفوا ان شاء الله مازال، ان شاء الله نعاودوا نرجعوا ان شاء الله يا ربي. الله شرف ليك. يحفظك، الله يكبر بك.